بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. أهلا بكم ومرحبا مع برنامج الإسلام ببساطة. وأتمنى الذين ما رأوا الحلقة الأولى يرجعوا ويشوفوها، لأن الحلقة الأولى فيها الفرشة العامة لهذا البرنامج، فيها حدثتكم عن ماذا سأحدثكم، وباختصار شديد سأحدثكم في هذا البرنامج عن ثلاثة أمور رئيسية: عن الإسلام وعن القرآن وعن الرسول صلى الله عليه وسلم. هكذا باختصار ما هو الإسلام ببساطة. إذا فهمنا هذه الثلاثة سنفهم الإسلام. فما هو الإسلام؟ وهل أهداف الإسلام هي نفس أهداف الشريعة؟ طبعا لا. فسندخل في ما هو الإسلام وما هي أهداف الإسلام، ثم سننتقل إلى ما هو القرآن وما هو موضوعه وأبوابه وفصوله، وإن شاء الله إذا وسع الوقت نتحدث عن الرسول صلى الله عليه وسلم وما هي أدواره، لأن ليس له دورا واحدا، له مجموعة من الأدوار، وبدون فهم هذه الأدوار لن نفهم كيف نتعامل معه عليه أفضل الصلاة والسلام. نبدأ بالجزء الأول: ما هو الإسلام؟ سؤالي هنا أسأله العلماء وبعض طلاب العلم: ما هي أهداف الإسلام؟ فكثير منهم لما أسألهم ما هي أهداف الإسلام يعطيني مقاصد الشريعة. مقاصد الشريعة؟ لا طبعا يا سادة الكرام، مقاصد الإسلام هي ليست مقاصد الشريعة، فالشريعة هي جزء من الإسلام، وإذا حققنا كل مقاصد الشريعة نكون حققنا جزءا من الإسلام، ما حققنا كل الإسلام. فإذا مقاصد الشريعة كلها هي جزء من الإسلام، فما هي أهداف الإسلام اللي هي مقاصد الشريعة؟ ما هي؟ حتى نفهم هذه المعادلة لابد أن نفهم أن الإسلام نختصره بثلاثة أشياء. الإسلام هو إيمان وأخلاق وشريعة، إيمان وأخلاق وأحكام. فإذا فهمنا هذه الجوانب الثلاثة وفهمنا مقاصد هذه الجوانب الثلاثة، وكل واحدة من الثلاثة لها مقاصد، فمجموع المقاصد تعطينا مقاصد الإسلام. وبعدين طبعا في تلك الحالة نستطيع أن نلخصها. إذن خلوني أشرح لكم أنا إيش قاعد أسوي. عادة لما يشرح الإسلام يشرح بالعكس، يشرح من تحت إلى فوق. فنبدأ بالأحكام ونبدأ بحلال وحرام، وهذا يجوز وهذا ما يجوز، وهذا أخلاق جيدة وهذا أخلاق سيئة، بس ما في الصورة الشاملة. أنا اللي قاعد أحاول أبنيه إني سأبدأ من الوسط، لن أبدأ من تحت، سأبدأ من الوسط وأبني الصورة الشاملة وبعدين نرجع لتحت. خلينا نبدأ من الوسط مرة ثانية. ما هو الإسلام؟ ثلاثة أشياء: إيمان وأخلاق وشريعة. وخلينا نبدأ بالشريعة، لأن لما نسأل العلماء وطلاب العلم ما هو الإسلام يحدثوني عن مقاصد الشريعة. فمن المهم جدا أن الجمهور الكريم يشاركني في فهم هذه المسألة. وطبعا يعني ممكن تطرح طرح أكاديمي علمي. هذا البرنامج هو ليس للنخبة، هو ليس للمختصين، هو ليس للعلماء، وإنما هو للجمهور العام، بما فيهم طبعا طلاب العلم الذين يريدوا أن يروا منهجيات أخرى في الطرح. أنا اللي قاعد أسويه هنا أني أنا قاعد أستعمل منهجيات في علم الإلقاء وعلم التدريب وعلم الإدارة والتخطيط في شرح ما هو الإسلام. فأنا بشكل غير مباشر قاعد أستعمل هذه الأدوات، ولذلك أتمنى حتى طلاب العلم أن يتابعوا هذا البرنامج، لأنهم سيسمعوا منهجية جديدة في فهم الإسلام. هي ليست أفكار جديدة، هي ليست آراء غريبة، أنا لا أفعل هذا، وإنما هي منهجية عرض جديدة فقط، طريقة عرض جديدة. نبدأ بالشريعة. الشريعة هي الأحكام. إذن الإسلام ثلاثة أشياء: إيمان وأخلاق وأحكام. الأحكام هذه نسميها الشريعة، هذا اسم آخر للأحكام. الشريعة ما هي أهدافها؟ وطبعا عندما نفهم أهداف الشريعة سنفهم كثير من الأجزاء التفصيلية. دعونا نبدأ بها، وقد تأخذ معنا أكثر من حلقة. حتى الشريعة الإسلامية
لها 3 جوانب. شوفوا، كل الشريعة كلها نستطيع أن نقسمها إلى 3 أمور، وكل أمر من هذه الأمور له أهداف. أعيد، الشريعة لها مقاصد. عشان نفهم مقاصد الشريعة لازم نفهم أجزاء الشريعة. أجزاء الشريعة 3. كثير من الناس حتى العلماء لما نسأله ما هي أهداف الإسلام يعطيني مقاصد الشريعة، وأكثرهم تعرفوا شيء يعملوا إيش؟ حتى أكثرهم يخطئ، فما يعطيني حتى مقاصد الشريعة، يعطيني مقصد من أحد أجزاء الشريعة. ما يصير، هذا خلل في عرض الإسلام وفهم الإسلام ببساطة. يلا خلينا ندخل بالتقسيمات، وإحنا جماعة الهندسة هكذا لازم شغلنا مرتب. إذن خلينا نبني الشبكة هكذا. الإسلام تحت 3 جوانب: إيمان وأخلاق وشريعة. الشريعة تحتها 3 جوانب. تحت الشريعة حفظ الضرورات، والجزء الثاني تلبية الحاجات، والجزء الثالث من الشريعة هي التحسينات. إذن عندنا الضرورات، الحاجيات، والتحسينات. هذه هي الشريعة. الآن نشرحهم واحدة واحدة ونشوف ما هي المقاصد من كل واحدة منهم. يلا نبدأ بالجانب الأول من الشريعة، وهو حفظ الضرورات. الضرورة الأمور النسيسيتي، هذه التي لا يمكن الحياة بدونها. باختصار وبدون ما ندخل في أكاديميات، الضرورات هي الأمور التي بدونها تختل حياة البشر، تختل حياة البشر. الإنسان نفسه قد يفنى أو تسوء أحواله بدرجة كارثية، أو المجتمع الإنساني نفسه يختل كله. إذن الضرورات هدفها أن ترعى الإنسان وترعى المجتمع، وتعمل هذا التوازن بين الفرد والمجتمع. هذا هو الجانب الأول من الشريعة، الضرورات. ما هي الضرورات التي بدونها، احفظوها جيدا، بدونها يختل التوازن الإنساني، يختل الإنسان أو المجتمع؟ هي 5. إذن تحت الضرورات 5. فنعيد نرسم الشبكة مرة أخرى. الإسلام تحت إيمان وأخلاق وشريعة، الشريعة تحت ضرورات وحاجيات وتحسينات، الضرورات تحتها 5. هذه ال5 أشرحهم باختصار الآن، ثم في حلقات قادمة نبدأ ندخل في تفاصيلهم. ما هي الضرورات الرئيسية التي يجب الحفاظ عليها؟ حفظ الضرورات، المحافظة عليها. أولا حفظ الدين. حفظ الدين طبعا، الدين والعلاقة بالله سبحانه وتعالى، بدونها يختل الإنسان، وسنرجع إلى تفصيل هذه المسألة. الأمر الثاني هو حفظ العقل الذي ميز الله سبحانه وتعالى به الإنسان عن باقي المخلوقات، وبسبب هذا العقل يحاسب الإنسان ويكافأ أو يعاقب يوم القيامة بسبب هذا العقل، إلى درجة أن إذا العقل ذهب لا يحاسب الإنسان. هذا قانون رئيسي، إذا العقل هذا غير موجود لا يحاسب الإنسان، إلا إذا الإنسان تعمد أن يكون غير موجود. يعني رفع القلم عن 3، عن النائم حتى يستيقظ لأنه ما هو مسيطر على عقله، والصغير حتى يبلغ لأن عقله حتى الآن لم يرشد، والمجنون حتى يفيق اللي هو فقد عقله بالجنون بأسباب نفسية غيرها، فهذا إلى أن يرجع إلى حالته السوية لا يحاسب. وطبعا هذه فيها تفصيل شوية، يعني لأن هل الأمراض النفسية تدخل ولا ما تدخل، هذا ممكن نشير إليها لما نصل إلى هذه المسألة. طبعا إذا الإنسان تعمد أنه يفقد عقله بالسكر ولا بالمخدرات لا يحاسب، لأنه هنا الكلام عن عدم الاختيار. واحفظوا هذا القانون، إذا ارتفع الاختيار ارتفع الحساب.
إذا الإنسان غير مختار، ما عنده اختيار، مكره أو ما عنده الإرادة، ما يحاسب ولا يصير ظلم، والله سبحانه وتعالى حاشاه الظلم. فنرجع للضرورات: حفظ الدين، حفظ العقل، حفظ المال، حفظ المال وثروة الإنسان، وهذه ضرورة بدونها يختل المجتمع الإنساني، وحفظ النفس، الجسد هذا المحافظة عليه، وحفظ الأسرة، وقال بعض العلماء حفظ النسل، أن هذا النسل ينتسب إلى أسرة، لأن الأسرة هي المكون الأساسي للمجتمع، وبدون نظام الأسرة يختل المجتمع الإنساني، ولذلك لابد أن نحافظ على الأسرة. طبعا موضوع هل نجعلها الأسرة الوحد والحفاظ على النسل الوحد ولا ندمجهم، هذا الاختلاف شكلي في الحقيقة. محافظة على الأسرة وعلى انتساب النسل لأسرة، والأسرة هي المكون الأساسي للمجتمع وليس الفرد، الأسرة. فهذه هي الفلسفة العامة للضرورات. الآن كل واحدة من هذه الأمور لها تفصيل، وكل واحدة لها أحكام. تفصيل الضرورات وأحكام التي تنبني عليها، ومن خلالها نفهم الصورة الشاملة للإسلام. ستكون حديثنا في اللقاء القادم إن شاء الله من الإسلام ببساطة. تابعونا حفظكم الله. السلام عليكم ورحمة الله.